اهلا ومرحبا بكم احبتي المشاهدين. طبعا نحن اليوم متواجدين في العاصمة الحبيبة بغداد، وطيله ايام رمضان راح نكون في العاصمة الحبيبة بغداد بكافة مناطقها ونواحيها. طبعا اليوم احنا يم عائلة ابو كرار اللي ذيك الحلقة السابقة نحن كنا يمهم. عائلة ابو كرار من خلال مناشدتهم اكو ناس اللي تكفلت بموضوعهم واجيناهم، لذلك اليوم احنا ببيت ابو كرار. اذا احبتي المشاهدين، هسه احنا كملنا من بيت ابو كرار، راح ننتقل لعائلة اخرى ايضا هم ببغداد.